Salam alaikum al-khawt, معكم جليل بوناعيم, ingénieur développeur full stack basé en France. Donc غنجاوب على لي كيسيون ديالكم, واول كيسيون غنبدا بها غنديرها في هاد الحلقه, في هاد الفيديو. دونك تاع تودا الشاوي اللي قالت لي يلاه ناويه نبدا مزيان. واش من مجال حسن نبدا به يكون ساهل واخا عارفه انا حتى حاجه ما سهله؟ واش كل مجال مثلا تيكون عنده لغة معينة خاصنا نخدمو بها؟ اوكي, دونك غنقسمو السؤال على دونك بليزيور دونك بارتي. دونك الحاجة الأولى قالت يلاه ناوي نبدا مزيان, دونك مزيان النية ولكن خاصك تبداي, دونك بلوتو الفو اجير. واش بالمجال حسن نبدا بيه يكون ساهل واخا عارفة حتى حاجة ما سهلة؟ وي, حتى حاجه ما سهله وحتى حاجه ما صعيبه, خصك براكتيس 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 كتولي الحاجه سهله. بحال ملي كتكون باغي تمشى تكون عندك 9 شهور, لو فيت باش تمشى راه صعيب, دونك تبراكتيس براكتيس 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 من بعد كيولي ساهل. ومهم الحاجه اللي نقدر ناكد عليها ان واخا كتبان ليك القضيه شويه صعيبه في لي زيتود تكون تقرا, اون فوا كتبدا تخدم النيفو ديال السهوله كيولي فريمون ساهل بزاف الخدمه, سورتو الا كنتي خدام دي زونتربريز عاديين. ابار الا كنتي غدير ريشيرش ديفلوبمون باغ اكزومبل في فيسبوك ولا جوجل, دونك هنا غتكون قضيه شويه كومبليكي وفيها شويه العصران تعصر راسك. اما سينون الا كنتي غتخدم في البنك الشعبي ولا خدم في شي انتربريز ولا اون اس 2 زين كومون دير نورمال, دونك تكون الخدمه فريمون سهل من القرايه. دونك البارتي الثانيه شنو هي؟ واش كل مجال مثلا خاصنا خاصو لغه معينه؟ وي, دونك الاي تي بحر اول حاجه. دونك الى اول حاجه ماشي بالضروري الا كنتي غتخدم في الديفلوبمون انك غديفلوبي, تقدر دير لي تيست, تقدر دير كومون دير سبيسيفيكاسيون ديال لي بوزون فونكسيونيل, تقدر كيشارج, تقدر دير الجيستيون دو بروجي. دونك الاي تي بحر داكور. اول حاجه غادي نركزو في الديفلوبمون كاين نقدر نقسموه على جوج حوايج, كاين الباك اند والفرونت اند. الباك اند باغ اكزومبل ناخذ مثال تاع طوموبيل كتلقى فيها بلوتو الكوتي الخارجاني هو الديزاين ديال الطوموبيل, دونك هو هذا غنسموه بلوتو الفرونت اند في الديفلوبمون. وكاين الباك اند غيمثل لينا باغ اكزومبل الموتور ديال الطوموبيل, داكشي لداخل كيفاش الطوموبيل كتخدم, دونك بلوتو الكوتي لوجيك, كوتي ميكانيك. دونك باغ اكزومبل سي باغاي بالنسبه لي ابليكاسيون انفورماتيك, كاين الكوتي باك والكوتي فرونت. الكوتي باك كاين دي كومون دير دي لونغاج اللي معروفين في الكوتي باك, باغ اكزومبل جافا, je sais pas, Python, C++, Node.js, d'accord. Ok, le front-end شنو فيه par exemple بحال HTML, CSS, Angular, des frameworks par exemple JavaScript, React.js, donc بحال هادشي. و دونك شنو نقدر نقول لك انك اني دابا ما تبغي تبدا خاصك تمشي غتقراي في اون ايكول اللي غتعلمك هذا الشيء كامل, غتعلمك شويه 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 من الحاجه باش تكون عندك اون كومون دير ايدي جينيرال على كل شيء. غتقراك شويه الالغوريثميك, شويه السي, شويه الجافا, شويه لي باز دوني. دونك في الاخر باش دماغك يكون عنده هذاك, يكون شويه شاد داك الكوتي كومون دير الكونسيبت ديال البروغراماسيون كيفاش داير. دونك فين حطوك غادي دير شي حاجه, باغ اكزومبل غادي تشد الدبلوم تاعك يحطوك باغ اكزومبل في الفرونت تقدر تخدم في الفرونت, يحطوك في الباك تقدر تخدم في الباك, يحطوك في باغ اكزومبل في جيستيون بروجي تقدر تخدم في جيستيون بروجي. دونك تعطوك لي باز, ومن بعد انت سوا مارشي الترافاي غيدفعك تخدم في ان دومين, ولا انت الا عندك اختيارات تاعك غتمشي تمشي لواحد الدومين غتخصص فيه وغادي تنجح فيه وغدير فيه تبني فيه ليكسبيريونس ديالك. دونك هذه هي الريبونس ديال الكاستيون تاعي. دونك جو بونس جيتي بريسي. دونك الدراري دي جيم دي لايك وتابعوني في القناه تاعي وفي
ما باج فيسبوك غتكون في الديسكريبسيون ديال لا فيديو. بيس الدراري.